بسم الله. هنبداو ان شاء الله اليوم الشهوه ديالتنا بالكرومبل. كل واحد اش تسميه الكرومبل. رانا نديرو به الشهيوه ديالنا، رانا نسلقوه في الماء حتى يطلق لينا الورقه ديالو باش نعمرو به، نديرو به البستيله ديالنا ولا الكراتان، كل واحد اش تسميها. ونديرو حتى تفرق لينا الورق ديالها ويطيبوا شويه، ماشي حتى يطيبوا كان شويه حتى نحلو كلشي الورق ديالهم ونحطوهم. عاد نبداو ان شاء الله في الحشوه. والفوائد ديال الكرومبل راه لا تعد ولا تحصى، فيه شحال الفوائد. بس بنادم يحاول يدخلو في الشهوات ديالو، في الشلايض، في اللي غادي ديرو تحاولوا فيه ديروها فيه. بسم الله. ان شاء الله نديروها في الكاميله. حطيت فيها الماء، درت فيها شويه الملح، نحطوها حتى اللي تحلات لينا نحيدوها، اللي تحلات من الورقه نبقاو نحلوهم حتى نساليو، حتى نحيدو كلشي هذوك الورق ديال الكرومبل المكور ديالنا ونرجعو نكملو الحشوه. نديرها دابا في الكاميله وشويه د الملح، فيها الماء سخون. بسم الله. غنحطها تحل وندير المقله ديالي. نبداو في هاد الحشوه. هنا البصله قطعتها رقيقه طويله، ندير عليها الزيت بلديه، ونحك واحد الثومه، نحك عليها هذا سكنجبير خضر، نحك عليها حتى واحد المعلقه صغيره. هذا تا هو راه الفوائد ديالو رائعه، حاولوا تستعملوه في المطبخ ديالكم. معلقه ديال الزبده، معلقه ديال الهريسه حتى تبدا لينا تقلى. عاد نزيدو المعلقه ديال الهريسه، شويه الملح، الابزار، نديرهم يتقلاو. عاد نزيدو عليهم الهريسه والفلفله، نزيدو نقليهم مازال شويه. عاد نديرو الكفته.
هو الكرومبل، خلي حتى الا عندكم شي كابينه كبيره راه مزيانه، هذه صغيره ليا شويه. ولكن الراس ديال الكرومبل اللي خاصو الماء باش يحل لينا هادو ما راه الفوق حتى يبدا يتحل ماشي مشكل، ولكن لتحت اللي صعيبه. كنزيدو الفلفله، هذا قليتو زدت عليه الفلفله قليتهم، نزيد الكفته والهريسه سكنجبير حقو نديرهم يتقلاو شويه، نزيدو شويه د القزبور والدنس نديرهم يتقلاو مزيان ونرجعو ان شاء الله. هي الحشوه ديالنا موجوده، نزيدو عليها السو والقرعه هو كرومبل كيوجد. تنقلبوها ونقطعوها بالموس تنحيدوهم نحطوهم هكا. الحشوه ديالتنا موجوده، تنزيدو عليها خيزو والقرعه تردوهم يطيبوا. ورقايه ديال الكرومبل تنعمروها هكا، تديروا فيهم السيجار اللي بغيتو ديروا فيهم، تا البستيله ديال الكرومبل الكبير تعمري بها هذيك البستيله الكبيره تخليهم الفران فرديين، ديري فيهم الفرديات. نزيدو عليها الزيتون فيرميسي شاريه الصينيه مقطعه، درت ليها الماء سخون ترتاحت هي والملح، صفيت الماء نزيدها قطعيها بالمقاس الموس اللي هكا، نرجعها شويه تشرب المرقه، تشرب هذيك المرقه ديال التشرموله ونسد عليها نخليها حتى تبرد، عاد نزيد ليها البيشاميل الكريمه ديال البيشاميل اللي درت ليها داك النهار، الكريمه اللي شاط ليا هي زدت عليها الفرماج الصفر محكوك حتى تبرد لينا شويه ونزيدوها عليها، عاد نعمرو بها الورقه ديال الكرومبل. تنقدو بحال هذا الاطار اللي تيتزاد ولا تينقص، بغيتو الدائر بغيتو اللي بغيتو نتوما الشكل اللي بغيتو، ولا المول ديال الدجاج ولا اللي موجود عندكم. الورقات تنحطوهم حتى ينشفوا شويه
عاد تنقدوهم وحده حدا وحده، ما نخليوش الفراغات. نديرو هكا، واخا تقطعوا لينا ولا شي حاجه راه تتكون وحده الاخرى وحدها. تنحيدو ليهم هاد الراس اللي غليظ، تنحيدو عليه الموس هكا. هادو تنقطعوهم وتنديروهم في الحشوه، نقطعوهم رقاق وتنديروهم ما نسلحوهمش، راه تا هما تيجيو بنان. تندهنوا الورقه ديالنا شويه د الزبده، وشي تنديروا ليها الزبده هكا باش تجي لينا زوينه وما نساوش الملح في الماء باش تجي لينا مذاقيه ديالها هو هذاك. بيناتهم نديروا الزبده حتى المون ندهنوه الا شعلنا ليها الفران تنخليوها فوق 25 دقيقه حتى 40 دقيقه باش تشرب لينا العافيه، وتا هو يتزاد لينا يطيب باش الحشوه تجي لينا هي هذيك. الحشوه خليتها حتى بردات شويه، نزيد ليها الفرماج والبيشاميل. انا خلطهم مزيان، عاد نزيدو عليها اللي بغيتو تزيدوها في الحشوه تزيدوها، ماشي لا بدا هاد الحشوه بالضروريه ديروه بالدجاج، ديروه بالحوت، اللي موفر عندكم في الدار ديروه. الورقه تندهنوها كلشي بالزبده هكا. تندهنوا الورقه مزيان بالزبده، ورقه من الطبيعه. اللي تاكل شي حاجه طبيعيه تنديروا ليها الزباح حتى تجي معاها. نخليوها في الفران طيب الخضره ديالها، نقصوا عليها ما نزيدوش عليها العافيه، تنسخنوا الفران، ضروري تسخن الفران عاد تدخليها حتى تخرج
تتقرب تخرج نرشو عليها هذا الفرماج المحكوك ونزوقها كيما بغيتو. غنعمرو نديرو هاد الكراطان، ندير لكم هار صغير على حساب، غنوريكم الطريقه وصافي. هاد الورقه ديال الكرومبل تندير فيها الحشوه، تتسدوها، بغيتو تخليوهم هار هكا راه تيجيو زوين، تدهنيهم بالزبده راه تتجي حتى هي زوينه. هار هكا في الطاوه تتسدي الجناب عاد تسديها حتى هي تتجي زوينه. بهذه الطريقه دابا ندير هاد المول ديالنا هكا، الزبده وشويه د القزبور ومعدنوس، نديرو مطيشه ديال اللي صوبتني في الدار، نحطوهم هكا بالجنب. بغيتوهم صغار اللي بغيتو ديروا الحجم اللي بغيتو نتوما. راه الكرومبل الا كبير راه تديري فيه الحجم اللي بغيتي. الفرماج بيض، بغيتو تزيدو حتى لاصوص بشاميل راه تتجي روعه. حاولوا تدخلوا الافطار ديالكم الخضر، راه مفيده، حيت هادشي ديال المقليات عطا الله الوجبات زوينين مغذيين ومفيدين ومشهيين. راه هاد الوجبات دابا اللي درت غاديش تشبعوا منهم، تيجيو زوينين، المذاق ديالهم رائع، وغادي تحبوه هكا باش غادي تبغيو لولادكم الخضر. نحطها حتى هي في الفران طيب. الاطباق ديالنا موجودين، الكراتان، يجي في المذاق زوين والصحي في نفس الوقت. البستيله ديالتنا هي موجوده، كنخليوها تشرب بخاطرها ونقصوا الفران ماشي بزاف، ولكن ما تحرقش لينا باش نخليوها تشرب هذاك القوام. الله اكبر. كتبان لكم الحشوه،
خليوها تشرب هذيك الزبده وهذا حتى تجيكم هكا بالصحه والراحه. هل هاد الاصابع اللي تيجي مرقي بالورقه طبيعيه. ديروا اطباق طبيعيين بالخضار اللي موجودون، عطا الله الخضار عندنا تبارك الله. ديروا الحشوات بالخضار ونوعوا. نتمنى تعجبكم هذه الحلقه ديال اليوم، الاطباق اللي درت لكم اليوم. بغيتو ديروا الكراتان كبير ديال هذا الكرومبل، ديروا الكرومبل، ديروا الكراتان ولا هاد الحشوات نوعوا دخلوا. حيت الكرومبل خص 2 مرات في السيمانه يبدا يكون في الغذاء ديالنا. وبالصحه والراحه.